يابا انا ماسكه مطارد البشر. اليوم جابوني الولد بين ابو درع بن النجف وبين ابو حي بن النجف، وراح يصعدون تحكيمي وانا ماسكه المطارد، ومتفقين على اسم على كبير النجف، وراح يشدون مرة ثانية عليه. ابو حي راضي بيه حكم مكانه. يا هم انت معسكر النجفي وانا ابو حي كبير النجف قابل بيه. okay، كفو منك. ابو درع قابل بيه حكم مكاني؟ قابل 1,000,000%. كفو، هاي بصمة الابطال. يا رب. السلام عليكم، تنزيل النقطة الأولى على أبو حي بن النجف، الخصم أبو درع بن النجف، قابل بيها؟ يحب قابل بيها. كفو منك، حق الله. حق الله اخوي. كفو، يلا يا ولد شدونا على مفردة كوثر، المفردة يشد بيها أبو درع. شنو خيرك أبو الحياة؟ عندك؟ معسكر، ليش هيجي؟ شنو يا روح؟ قول. لك بالعلا بس تدرك مغرب. شنو السالفة؟ شنو الحكم غلط عليك؟ شنو الحكم غلط عليك ابو الحية؟ شنو خذوه حكم غلط عليك ابو الحية؟ خذوه هذا. يا السلام عليكم. وعليكم السلام، انا معك ماسكه مطارد البشر. شاط مشهد بين الابطال، بين ابو حي بن النجف وبين ابو درع بن النجف. هم متفقين وشادين على الاسم، اللقب هو مال كبير النجف، وشدوا بيه على الحكم على جقارة واخذ ابو درع، وهسه هم صعدوا بتحكيم وهم اخذ ابو درع. السبب ابو حيا تاخر بالدليل، بالنقطة الاولى نزلت عليه، والنقطة الثانية شمالتهم المفردة سب عليه، يعني تدرون اللي يسبني ينزل عليه خضوع عام. فبالشهود الولد هنا عاكف الحلاوي وكابوس، وهاي تشهد على حبيبي عاكف؟ يا ابو شاهد. كفو منك يا روح. كابوس تشهد؟ شاهد حكم، حق الله انت. كفو منك يا روح. بديس العظيم تشهد من البصرة؟ يا حبيبي شاهد، الولد ما يعرف يشد الصراحة. كفو منك يا روح. نجم الجواكب يعني شاهد؟ يا بعد قلبي شاهد، تحكيمك تربهم صلاية. كفو منك يا روحي. ظالم الجواكر شاهد؟ ماكو نزل ظالم الجواكر. عندك شي تقوله ابو درع من النجف؟ اقول له عندك بالفطاحي ما عندك بيك شرطيس امك الحاط بين نشان اديوش امك حلك يا النجف لوقي ابن اللوق، فرق التزوير حكامك ومنصك، تحكيمك حق الله يا وجه قلب من النجف حبي، تحكيمك حق الله ماسكر. كفو منك، والاسم صار صالح لابو درع، اللقب ما كبير النجف.